الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد خاتم النبيين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. صاحب الفخامة، أصحاب المعالي، أصحاب السماحة، إنني لفخور بأنني قد شرفت من لقاء معكم، وشرفتموني أن أقف أمامكم مرة ثانية، وأن أقف أمام صدام بغداد هارون ومامون، فلا يهمني مثل ما يهمني بأنه وال لبغداد، بغداد أبي حنيفة وأحمد بن حنبل، بغداد الجيلاني وبغداد الرفاعي، بغداد السلام والإسلام، بغداد الظفر والنصر، بغداد العز والمجد، بغداد الشرف والعلا. فإنني لفخور بأن أخاطب شخصاً يتمثل فيه قول الشاعر العربي القديم: إني لمن معشر أفنى أوائلهم، قول الكماة ألا أين المحامون. وإنني لقد قلت الأمس بأنه قد تولى الوقت عندما كنتم وكنا ننادي الصلح والسلام، ولقد رأينا من الطرف الثاني المقاومة والمعاندة، ظناً منهم بأننا نناديهم إلى الصلح والسلام لأجل الضعف، لأجل النصر، لأجل القصور، ولكنهم لا يعرفون بأننا لسنا من أبناء القصور، بل نحن من أبناء الصخور، لا نخاف ولا نهاب. لو كان يطمع العراق إلى الصلح كان يطمع مقتدياً بسنة رسوله متمثلاً بأوامر الله، ولكنهم حينما عاندوا كان ينبغي أن يكون شعارنا: وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وأنا أقول، ولقد قلته مرات وكررت، وأنا رجل أحب القرآن وأحب سنة الرسول وأحب العرب والعربية لأنها لسان الرسول، وأحب العرب لأنهم حملوا رسالة الله الخالدة، وأحب شعراءهم. وعندما كنت آتي اليوم فكنت أقرأ قصيدة لشاعر العربي القديم، وكم ينطبق هذه القصيدة على أحوال العراق، حيث قال فندي الزماني في حرب البسوس: صفحنا عن بني زهل وقلنا القوم إخوان، عسى الأيام أن يرجعنا قوما كالذي كانوا، فلما صرح الشر
فأمسى وهو عريان، ولم يبق سوى العدوان، دناهم كما دانوا. مشينا مشية الليث غدا والليث غضبان، بضرب فيه توهين وتخذين وإقران، وطعن كفم الزق غدا والزق ملآن. وبعض الحلم عند الجهل للذلة إذعان، وفي الشر نجاة حين لا ينجيك إحسان، وما علينا إلا البلاغ.